Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. أموركم على خير وبخير. مرحبا بكم في درس جديد. لسون جديدة اللي هي les pronoms possessifs ضمائر الملكية. غادي نبداو بأول سؤال عندنا، لمن هذا الكتاب؟ لا ريبونس غادي ننسبو الكتاب لجميع الضمائر. لا كيسيون مطروحة à qui ce livre؟ À qui ce livre؟ Si mon livre. Si le mien. إنه لي، يعني هذا الكتاب ديال من، يعني هذا الكتاب ديالي. غادي نقولو سي لو مien. سي طون ليفر. سي لو تيان. إنه لك. كما كتشوفوا هنا كنصرفوا الكتاب على حسب الضمائر. سي سون ليفر. سي لو سيان. إنه له. إنه لها. سي نوتر livre. C'est le nôtre. إنه لنا. هادو كيتسماو ضمائر. Si votre livre. غنقولو si le vôtre. إنه لكم أو إنه لكن أو إنه لكما. C'est leur livre. غنقولو si le leur. إنه لهم إنه لهن إنه لهم إنه لهما. دونك هنا كننسبو في عوض يعني نتفاداو التكرار نعاودو نقولو سي لو ليفر، هنا كنقولو سي لو لور. دونك هادو لي بلو جون كيتسماو لي برونون بوسيسيف. لو مien، لو تien، لو sien، لو نوتر، لو فوتر، لو لور كيتسماو لي برونون بوسيسيف ضمائر الملكية. ضمائر الملكية راها بالنسبة للشيء اللي هو مذكر، لأن عندنا الكتاب لو ليفر راه مذكر، يعني الضمائر كتعوض شي حاجة مذكر. دابا غادي نشوفو إلا كان الجمع مذكر غادي نقولو لمن هذه الكتب، يعني هنا كندويو او بلوريال. أكي سون سي ليفر؟ غادي نقولو سو سون لي ميان. إنها لي. سو سون لي تيان. إنها لك. سو سون لي سيان. إنها له إنها لها. Ce sont les nôtres. إنها لنا. Ce sont les vôtres. إنها لكم إنها لكن إنها لكما. Ce sont les leurs. إنها لهم إنها لهن إنها لهما. كيف ما كتشوفوا هنا في لو بلوريال عندنا اس على فان، حيتاش كندويو على الماسكولين بلوريال، عندنا المذكر جمع، يعني كندويو على بزاف ديال الحوايج وكنسبوها يعني لبزاف ديال الناس اولا، يعني كندويو على الجمع مذكر. غادي ندوزو لحاجه اخرى. اكي سيت ميزون؟ لمن هذا المنزل؟ هنا عندنا ميزون سي ان نون فيمينين سينغولير، غنشوفو باش غنعوضوها. سي لا مين انها لي. سي لا تيان انها لك. سي لا سيان انها له انها لها. سي لا نوتر إنها لنا. سي لا فوتر إنها لكم إنها لكن إنها لكما. سي لا لور إنها لهم إنها لهن إنها لهما. كيف ما قلت لكم بلي إنها فيمينا سينغولير، دونك الضمائر كاملة غادي تكون فيمينا سينغولير، حيت لا ميزون كنعوضوها بلي فيمينا سينغولير. غادي ندويو عاوتاني او بلوريال. أكي سون سي ميزون؟ لمن هذه المنازل؟ Ce sont les miennes إنها لي. Ce sont les tiennes إنها لك. Ce sont les siennes إنها له إنها لها. Ce sont les nôtres إنها لنا. Ce sont les vôtres إنها لكم. Ce sont les leurs إنها لهم. دونك هنا عندنا féminin pluriel. في الأول كانت عندنا féminin singulier، دابا féminin pluriel. إنه كتابنا سي نوتر ليفر. هذا الكتاب لنا. سو ليفر اي لو نوتر. درنا هذا المثال باش تعرفوا الفرق ما بين هاد نوتر اي لو نوتر. هاد نوتر ديما يتبعها لو نون، ديما كيتبعها الاسم اللي هو ليفر. اما نوتر لو نوتر اللي فيها اكسون دائما كتكون قبل منها لو، وإلا كانت عندنا بلوريال غادي نديرو لي نوتر.
وغتكون عندنا اس à la fin ديال لو بلوريال. دونك فوالا هذا هو الفرق اللي ما بيناتهم بجوج. و bien sûr notre c'est un adjectif possessif أو un déterminant possessif. Ce livre est le nôtre. هنا كنعوضوا الكتاب بلو نوتر. دونك فوالا هذا هو يعني الفرق ما بين notre et le nôtre. دائما هاد لو نوتر اللي كتكون عندها اكسون سيركونفلكس دائما كيكون قبل منها لو. سي فوتر ليفر، سو ليفر اي لو فوتر. هنا فحالها فحال نوتر هاد فوتر، يعني فوتر حتى هي خاص يكون موراها اسم ان نو. دونك فوالا سو ليفر اي لو فوتر كيف ما قلت لكم كتكون عندنا اكسون سيركونفلكس ضروري خص تكون عندنا لو افون. غادي ندوزو لحاجه اخرى او يعني المثال واحد اخر. cette voiture est la nôtre. cette maison est la vôtre. ces crayons sont les nôtres. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا لو بلوريال وعندنا اكسون سيركونفلكس دونك غنديرو لي. كيف ما كتشوفوا هنا كنديروا الفرق ما بين لي ديتيرمينون اللي هما نوتر و فوتر. هادو سو سون ديتيرمينون بوسيسيف، هادو كيتسماو لي برونون بوسيسيف. سي ستيلو سون لي فوتر. غادي ندوزو لواحد الجدول هنايا عندنا باش تفهموني اكثر. هنا عندنا لي برونون بوسيسيف في ماسكولين سينغولير بلوريال وعندنا لي برونون بوسيسيف فيمينين سينغولير بلوريال. وكيف ما كتشوفوا هنا عندنا لي بيرسون، عندنا جو و tu il nous vous elle. je في ماسكولين سينغولير غنقولوا لو مien، tu غنقولوا لو tien، il غنقولوا لو sien، nous غادي نقولوا le nôtre، vous غادي نقولوا le vôtre، elle avec s غنقولوا le leur. عاوتاني غندوزو الماسكولين بلوريال. غادي نعطيو الضمائر اللي غادي يكونوا عندنا في الماسكولين بلوريال. غادي نقولوا les miens، les tiens، les siennes. هنا حيت عندنا il masculin pluriel غنقولوا les siennes. nous غنديروا les nôtres، vous les vôtres، elle avec s غادي نديروا les leurs. هادو خصكم تعقلوا عليهم او تحفظوهم حيت راه كيتحتاجوا بزاف لي غرامير لي زورتوغراف لا برودكسيون كريت. دونك غندوزو الفيمينين سينغولير بلوريال كنقولوا la mienne، la tienne، la sienne، la nôtre، la vôtre، la leur. هادو الضمائر اللي كيكونوا فيمينين سينغولير. غادي ندوزو الفيمينين بلوريال غنقولوا les miennes، les tiennes، les siennes، les nôtres، les vôtres، les leurs. دونك فوالا انا عطيتكم كاع لي برونون بوسيسيف كيكونوا في ماسكولين و فيمينين. خصكم يعني كما قلت لكم خصكم تابليكوهم مزيان باش تعقلوا عليهم وباش ما يكونش عندكم اوكان بروبليم في لي غرامير في لي زورتوغراف بزاف ديال الحوايج. غادي ندوزو لواحد الجدول واحد اخر حتى هو pour bien maîtriser هاد لي بوسيسيف. عندنا لي ديتيرمينون و لي زادجيكتيف بوسيسيف. ديتيرمينون او لي زادجيكتيف مو تو سون notre votre leur، ma ta sa notre votre leur. في لو بلوريال مي تي سي نو فو leur. هنا غادي ندوز لواحد الغومارك عندنا اللي هما لي فورم كونتراكتي، يعني هذيك ا لو كنعوضوها ب او و ا لي كنعوضوها ب او. شنو الفرق ما بيناتهم؟ هي ا لو كتكون عندنا في المذكر و ا لي كتكون عندنا في البلوريال بنوعيه، يعني المذكر بنوعيه والجمع بنوعيه. غادي نعطيو مثال ا لو مين غادي نعوضوها اولا غادي ننسبوها au mien. A le tien au tien. A le sien au sien. A le nôtre au nôtre. A le vôtre au vôtre. A le leur au leur. A les miens au mien.
à les tiens, au tien, à les siennes, aux siennes. غندوزو الغومارك دو فورم كونتراكتي في الجمع فاش كتكون عندنا دو لو دو لي في لو كانت عندنا او دابا عندنا دو لا ميان كنقولو دو ميان دو لو تيان دو تيان دو لو سien du sien de le nôtre du nôtre عفوا du le vôtre du vôtre de le mien du mien هنا كندويو على pluriel de les tiens des tiens de les siens des siens donc هادو كيتسماو les formes contractées غادي نعطيو un exemple. Complétez les phrases suivantes par un pronom possessif. عندنا des phrases غادي compléteront un pronom possessif. خصنا ندخلو اليوم un pronom possessif. phrase الأولى عندنا je me mêle de mes affaires mêle-toi. donc هادي c'est un phrase غادي ندخلو عليها un pronom possessif. donc الضمير اللي غادي ندخلو هنايا اللي هي détiennent كتعوض لينا mes affaires عندنا au pluriel غادي ندخلو عليها دي يعني غنقولو détiennent اس à la fin يعني انا مدخل في الشؤون ديالي. دونك فوالا غادي ندوزو عاوتاني المثال الثاني. Elle a réussi son examen, tu as échoué. هنايا الضمير اللي غادي ننسبو son examen le pronom possessif اللي غادي نعطيوه هنايا اللي هو le tien. tu as échoué le tien كتعود على son examen يعني هي نجحات وانتي يعني تشوكيتي اولا يعني سقطتي. tu as échoué سقطتي يعني هاد le tien كتعود على l'examen. عندنا l'exemple الثالث sa bicyclette est rouge et bleu كما كتشوفون عندنا adjectif et bleu. la tienne غادي نديرو le pronom possessif la tienne يعني la bicyclette كتعود او la tienne كتعود على la bicyclette. donc voilà غادي ندوزو ل 4e exemple عندنا اللي هو ton frère a rangé ses jouets ta sœur n'est pas encore rangée. يعني الاخ ديالك راه جمع لي جوي ديالو الالعاب ديالو مي اختك مازال ما جمعات لي جوي ديالها. دونك هنا لو برونون اولا الضمير اللي غادي نحطوه هنا باش يعود على لي جوي غادي نقولو لي سيان حيت هنا عندنا لو بلوريال عندنا العاب يعني كندويو بالجمع سي جوي غادي نقولو لي سيان. غادي ندوزو 5e exemple عندنا je prends mon repas sur la terrasse prenez dans la salle à manger. يعني نتوما غادي تاكلوا في لا salle à manger. لو pronom اللي غادي نحطو هنايا باش يعود عليهم يعني هما غادي نقولوا prenez le vôtre dans la salle à manger. mon repas كتعود عليها le vôtre. voilà غادي ندوزو ل 6 vos crayons sont beaucoup plus aiguisés que. نعوضو vos crayons le pronom les miens. donc les miens masculin pluriel vos crayons تاهي راه masculin pluriel. donc voilà هادو هما لي زيكزامبل اللي عندنا. هنا غادي نكونوا سالينا اللوسون ديالنا من خلال هاد لي زيكزامبل اللي عطيتكم ان شاء الله في لا لوسون جديده. bon courage et merci.